مرحبا، أنا مها، وهيدا البودكاست لكل الأشخاص يلي عم يتعلموا عربي وبيحبوا يسمعوا شي بالعربي باللهجة اللبنانية. مثل العادة أنا رح أحكي بطريقة كتير سهلة، ما رح أحكي بسرعة كرمال أنتو تقدروا تسمعوا كل شي وتفهموا كل شي وتتعلموا كلمات جديدة. اليوم رح خبركن عن موضوع كتير حلو، هو الذهب. دهب بلبنان هو شو بالنسبة لنا نحن كلبنانية؟ أيمتى منشتري دهب؟ لشو بيرمز الدهب؟ وآخر شي رح خبركن اشياء جديدة وغريبة عن الدهب أنا أكيدة أنه ما كنتوا تعرفوها من قبل. أوكي، فيلا جاهزين؟ خلينا نبلش. أول شي لازم خبركن عن جد إنه الذهب بلبنان كتير مهم بحياتنا، يعني هو جزء من حياتنا وجزء من عاداتنا كلبنانية. أوكي، أكيد مش كتير مهم مثل الأكل مثل الشرب مثل البيت، بس هو مهم لأنه هلأ بعد شوي بتعرفوا إنه نحنا في أوقات لازم نشتري فيها دهب، يعني في أوقات معينة بحياتنا ما بنقدر إنه ما نشتري فيها دهب. هيدي هي الفكرة، هيك قصدي إنه يعني مهم. هلأ قبل ما أخبركن أيمتى لازم نشتري دهب، راح أقول إنه الدهب عادة مش بس بلبنان، بكل العالم كمان الدهب عادة بيرمز لودع العيلة أو لودع الشخص. يعني أكيد إذا أنا بشوف عيلة لابسة دهب، يعني إذا بشوف أنا عيلة مرة ورجال وولاد، إذا بشوف المرة عادة المرة يعني هي يلي بتلبس الدهب، إذا بشوف مرة لابسة دهب ولابسة دهب كبير أو لابسة شي كتير تقيل، أكيد دغري رح أقول إنه هيدي العيلة غنية، يعني هيدي العيلة غنية معها مصاري أو هيدي العيلة مهمة. هيك عادة يعني نحن هون منفكر. ومش بس هلأ، يعني من زمان كمان كانوا يحبوا يلبسوا دهب كرمال يعني كل الناس تعرف إنه هن معهم مصاري وإنه هن عيلة غنية وإنه هن يعني عندن دهب. فهيدي هي الفكرة. بس شو الفرق يعني بين قبل وهلأ؟ إنه قبل يمكن كانوا يلبسوا أشياء كتير كبيرة وأشياء كتير تقيلة، هلأ نحنا ما بنلبس أشياء هالقد كبيرة. بس كمان نحنا بعدنا منلبس دهب ويمكن لنفس الهدف. يعني نحنا كمان في كتير ناس هلأ هون بيلبسوا دهب كرمال يفرجوا الناس إنه هن معن دهب ومعن مصاري. أوكي، مش بس لأنه الدهب حلو ولأن الدهب موضة، كمان لأنه يعني الدهب بدل على هيدا الشي، بدل على الوضع المالي تبع العيلة. ولشو كمان بيرمز الذهب كمان هو رمز للاستقرار، رمز للاستقرار ورمز للأمان أو رمز للأمان يعني المالي عادة. يعني إذا أنا عندي كتير ذهب أنا بحس حالي مرتاحة، بحس حالي مستقرة، بحس حالي بأمان. يعني إذا صار معي أي مشكلة أنا بعرف إنه عندي ذهب. وبالنهاية الذهب هو مصاري، والمصاري هي يعني بتعطي أمان وبتعطي يعني هيدا الرياحة أو هيدا الاستقرار المالي أكيد. أوكي، شو كمان الذهب يعني بيرمز للحب. نحن هون بلبنان هلأ بعد شوي بخبركن إنه الرجال بيشتري ذهب للمرأة، مش بس لمرته يعني لأمه أو لأولاده بكتير مناسبات. ومش بس هيك، يعني من زمان ويمكن بعدن لهلأ الأم كانت تعطي البنت دهب. يعني إذا الأم عندها اسوارة كتير حلوة ممكن تعطيها هدية لبنتها، وهيدي الاسوارة بتبقى مع البنت، ولما تكبر هيدي البنت كمان ممكن تعطي الهدية لبنتها، تعطي هيدي الاسوارة لبنتها. وهيك بتكون يعني نفس الاسوارة
عم تنتقل من جيل لجيل، عم تنتقل من عيلة لعيلة مع الوقت. فيعني لأنه الذهب يعني ما بيتغير مع الوقت، وبالعكس هو مع الوقت بتزيد قيمته، يعني ما بتقل قيمته، بتصير أكتر من قبل. فعشان هيك يعني الذهب بيرمز للأبدية، يعني لشي ما بيموت أو شي ما بيخلص، مثل الحب. لشو كمان بيرمز الذهب؟ كمان الذهب يعني بيرمز للجمال. ذهب حلو، يعني نحن هون لما نشوف صبية أو مرة أو شخص يعني لابس ذهب، لابس شي ذهب، بنقول واو حلو. اوكي، بس هلأ في موضة جديدة وغريبة شوي بالنسبة لإلي صراحة، هي انه في كتير ناس هلأ عم يلبسوا ليرة ذهب. ليرة ذهب يعني ليرة ذهب او نص ليرة او حتى ربع ليرة. ف يعني ما بعرف اذا هيدي الليرة حلوة انه نلبسها، انه هي عن جد شكلها حلو، او انه نحن هلأ يعني عم نعمل متل ايام زمان، يعني عم نلبس هيدي الليرة بس كرمال نقول للعالم انه شوفوا نحن معنا ليرة ذهب، نحن معنا مصاري، نحن اغنياء. يعني هلأ بهيدي الايام ليرة الذهب كتير غالية، وما بعرف شو الفكرة، انه اذا هي عن جد حلوة او نحن هلأ صرنا مثل ايام زمان، انه عم نعمل هيدا الشي بس كرمال نقول للعالم انه نحن اغنياء ونحن معنا مصاري. المهم، نحن ايمتى اللبنانية نشتري ذهب؟ نحن في عنا كتير مناسبات مهم انه نشتري فيها ذهب، واول مناسبة او اهم مناسبة هي عادة لما الرجال يشتري ذهب للمرأة. يعني لما الرجال بده يخطب، اوكي، لما الرجال بده يرتبط بصبية، لما يروح لعند اهلها، واكيد لما يقبلوا اهلها يعني بهيدا بهيدا الشخص، لما يقبلوا ويكون كل شي تمام، لازم هيدا الرجال يشتري ذهب للمرأة، او الشاب لازم يشتري ذهب للصبية. يعني هو ما بيقدر يخطب هيدي الصبية، وما بيقدر يشتري لها الخاتم، اوكي، او المحبس، الا اذا اشترى طقم ذهب. شو يعني طقم؟ يعني نحن عادة هيدي هي العادات. شو هي العادات؟ انه الرجال لازم يشتري طقم ذهب، وهو الطقم عبارة عن سنسال، خاتم، وإسوارة، وحلق، يعني طقم كامل أو كل شي. هلا أكيد بهيدي الأيام صراحة يعني طقم الذهب صار كتير كتير غالي، عشان هيك مش مشكلة، في ناس ما بتقدر تشتري طقم كامل، يمكن تشتري بس مثلا قطعة أو قطعتين. يعني أكيد الخاتم أو المحبس هيدا كتير ضروري، ما بنقدر ما نشتريه، وممكن نشتري معه قطعة تانية مثلا اسوارة. اوكي، فهيدي هي الفكرة. عشان هيك الطقم كتير مهم، وهيدا الطقم له اسم، في كتير ناس بتسميه علامة أو شبكة. وأكيد هيدا الطقم عادة بيكون لمين؟ للعروس. فنحن يعني ما في ولا خطبة بالعالم أو بلبنان بدون طقم ذهب. هيدا عادة هي العادات، هيدا الشي مهم، وهيدا الذهب جزء من الخطبة. هلأ هون لازم خبركم في شي غريب كتير أنا مرة شفته. أنا كنت بخطبة، يعني كنت بحفلة. هيدي الحفلة كانت خطبة رفيقتي، يعني رفيقتي كان بدها تخطب بهيدي الحفلة. هي عملت حفلة وعزمت كل عائلتها أكيد وأصحابها، وأنا رحت. وبالحفلة يعني في مثل برنامج أو في مثل بروجرام. يعني شو بيصير بالحفلة؟ أكيد بيرقصوا مع بعض العروس والعريس، يعني أو الشاب والصبية، ويمكن يكون في عشاء، وعادة بيكون في جاتو، بناكل جاتو. وفي جزء كتير مهم من هيدي الحفلة هو الذهب. يعني بوقت معين من الحفلة لازم الشاب يجيب الذهب ويلبس الصبية هيدا الدهب.
قدام كل الناس، يعني كل الناس لازم تشوف هيدي الشغلة أو هيدا الجزء. هلأ شو صار؟ الشي الغريب مش هون، الشي الغريب يلي صار بهيدي الحفلة، كانت أول مرة أنا بشوف هيك شي، إنه أم العريس، لأنه العريس هو بيشتري الذهب عادة مزبوط، أم العريس كان في عرباية معها متل عرباية صغيرة، وهيدي العرباية كانت بس للذهب، يعني هي حطت الذهب أو حطت الطقم، طقم الذهب حطته على العرباية، عرباية حلوة يعني وغريب شكلها، ومسكت هيدي العرباية ومشيتها قدام كل الناس، يعني صارت تروح على كل طاولة وتقلن شوفوا الذهب، شوفوا هيدا الطقم، يعني صارت تفرجيهم الذهب. فكان في يمكن شي ما بعرف 20 طاولة. أم العريس أخدت العرباية، أخدت طقم الذهب وبلشت تروح على كل الطاولات كرمال تفرجي الناس على الطقم. فأنا استغربت كتير عن جد، يعني ما كنت عارفة إنه نحن بلبنان في عنا هيك شي، إنه لهالدرجة، يعني لهالدرجة هون بيهتموا الناس إنه يفرجوا الدهب، إنه هلأ أكيد لما يعملوا هيدا الشي بيكون الطقم غالي، ما رح يكون طقم صغير، بيكون الطقم كبير وتقيل، وفعلا يعني كان بوقتها طقم كبير. فيعني انه ام العريس كأنه عم تقول لكل الناس انه شوفوا انا ابني، شوفوا ابني قديه معه مصاري، وشوفوا قديه ابني هو رح يكون شخص منيح يعني لهاي الصبية، أو رح يكون شخص مناسب، مع أنه أكيد يعني المصاري ما إلها علاقة، أنه إذا معه مصاري يعني أكيد هو رح يكون شخص مناسب لهيدي الصبية، أكيد لا، ومش بالضرورة، بس هون هيك بفكروا، يعني في ناس هيك بتفكر. اوكي، وأيمتى كمان نحنا لازم نشتري ذهب؟ هلأ هون يعني في ناس كتير لما يصير عندها ولد، لما يجي البيبي يعني على العيلة، في كتير ناس بتحب تشتري ذهب لهيدا الولد، لهيدا البيبي. وأكيد هلأ هيدا منه شي ضروري أو إنه مش يعني كتير لازم نعمل هيدا الشي متل بالخطبة يعني بالزواج، بس في ناس كتير بتعمل هيك، في ناس كتير بتروح تشتري ذهب للبيبي، وعادة يعني بتكون هدية للعيلة، هدية للأهل. وعادة يعني مين بيعمل هيك؟ أكيد يعني العيلة أو الأصحاب المقربين، يعني الأصحاب القراب للأهل، لأهل البيبي، مش أي حدا. وأيمتى كمان نشتري دهب؟ نشتري دهب على المناسبات الحلوة أو على المناسبات المميزة، يعني إذا في مثلا ذكرى زواج، يعني شو ذكرى زواج؟ يعني أنا مثلا اليوم بيصير لي 3 سنين مزوجة، فهيدي مناسبة، يعني أنا تزوجت بهيدا اليوم من 3 سنين، فزوجي يمكن يشتري لي شي دهب، هيدي هي إنه ذكرى الزواج. فممكن بهيدي المناسبة، ممكن بمناسبة تانية مثل تخرج، أو مثلا في عنا مناسبة على فكرة كتير مهمة كمان، أو هي موضة، هلأ الناس كتير بتشتري دهب أيمتى؟ على عيد الأم، على عيد الأم في كتير ناس بيشتروا دهب لأمن بهيدي المناسبة أو بهيدا العيد. فهيدي هيك الموضة هلأ بلبنان. هلأ في كمان اشياء بس صراحة يعني صارت قديمة شوي، يعني في اشياء كانوا يعملوها من زمان نحن هلأ بطلنا نعملها كتير، ووحدة من هيدول الاشياء هي انه كانوا من زمان يشتروا دهب للعروس بالعرس، يعني لما يكون في عرس ويكون في عروس وعريس، آم، وأكتر شي بالضيعة، يعني مش بالمدينة، بالضيعة، بتكون العروس بالعرس مثلا، في آخر العرس بصيروا كل الناس يلي موجودين بالعرس، الأهل والأصحاب، بصيروا يروحوا لعند العروس ويعطوها دهب أو بحطوا لها شي دهب على الفستان،
وبيبقى معها يعني على الفستان، هي ما بتشيله كل الحفلة أو بكل العرس. وأنا رفيقتي هي هلأ عايشة بضيعة، وهن هلأ عندن هيدي العادات موجودة، يعني موجودة بعدها لهلأ. هي تجوزت يمكن من شي 10 سنين، خبرتنا إنه عندن هيدي العادات هيك بالعرس. هي بآخر العرس كانت واقفة، وهيدا الجزء من العرس كان إنه لازم يجوا الناس يعطوها الهدية. فكل أهل الضيعة كانوا بالعرس، وصاروا يروحوا لعندها ويحطوا لها دهب على الفستان. يعني بعد شي 10 دقايق ربع ساعة، يعني لما خلص هيدا الشي، كانت هي كلها دهب، يعني كل فستان عليه دهب، أو عليه كتير أشياء دهب، كتير قطع دهب. فهيدي مش كل الناس بيعملوها، وهيدا الشي صار قديم، ويمكن بس بالضيعة عادة بالمدينة ما في. أنا ولا مرة شفت هيدا الشي. ولأنه الدهب دايما قيمته بتضل متل ما هي وبتزيد كمان، يعني نحنا فينا نحنا نشتري دهب ونسمد دهب. يعني بدل ما نسمد مصاري، بدل ما نحط مصاري على جنب لبعدين، أحسن إنه نسمد دهب، لأنه المصاري يمكن بعد فترة تتغير قيمتها أو تنزل قيمتها، بينما الدهب قيمته بتضل متل ما هي. ومش بس هيك، قيمته كمان بتزيد. اوكي، هيدي هي الفكرة. هلأ في كتير ناس عم يعملوا هيك، عم بيصمدوا دهب أحسن ما يصمدوا مصاري. وخاصة بعد الشي يلي صار معنا بلبنان من 6 سنين، مع العملة اللبنانية، مع الليرة اللبنانية، ومع البنوك، مع البنك. وفي كتير ناس كان معها مصاري كتير بالليرة اللبنانية، بس هيدول المصاري بطل إلن قيمة لما صار انهيار العملة، لما نزلت العملة ونزلت قيمتها كتير مقابل الدولار. إذا أنا اليوم اشتريت ما بعرف 1 جرام دهب، يمكن بعد 10 سنين هذا الجرام اقدر بيعه مثلا بسعر أعلى بكتير. ومزبوط، يعني هلأ نحنا بلبنان هيدا الشي كتير مزبوط. الدهب هلأ بلبنان كتير عم يغلى، وهلأ كتير غاليين. احنا منقول غاليين عن قبل، يعني هلأ سعر الدهب أغلى بكتير من قبل. من 6 سنين، بس من 6 سنين، يعني مش من كتير كتير زمان، من 6 سنين بال2019 الجرام الدهب، نحنا من نسأل عادة عن سعر الجرام، بنقول قديه سعر جرام الدهب. فجرام الدهب من 6 سنين كان تقريبا شي 40 دولار. اليوم جرام الدهب شي أكتر من 80 دولار، يعني أكتر من الدوبل. ما بعرف شو عم بيصير عن جد هلأ بلبنان، بكل العالم، يعني لأنه عادة سعر الذهب بكل العالم أكيد. فكتير كتير غاليان، كتير زايد سعره. ف عن جد شي جنون، يعني شي مش طبيعي. فهلأ بهيدي الأيام إذا شخص بده يتجوز، يعني بده يخطب وبده يشتري دهب، يعني مشكلة كبيرة. والمحبس، يعني المحبس أو الخاتم، يعني أي محبس أو أقل محبس يمكن سعره شي 300 أو 400 دولار. هيدا غير السوارة وغير الحلق وغير السمسال وغير اشياء كتير تانية لازم عادة الرجال يشتريها. فيمكن ما بعرف من هلأ لكذا سنة، يمكن ما حدا يتجوز، أو يمكن يعني يبطل حدا بده يتجوز، ما بعرف. هلا انا عم اقول هيك بس انه على فكرة هلا يعني في عرس. انا هلا انا وعم سجل هيدا البودكاست في عرس قريب وفي كتير اغاني. يمكن بعد 20 سنة او 50 سنة هيدا العادة تختفي، يعني او تخلص او توقف، ما بعرف. بس انه هلا الوضع هيك، وهيدا الشي كتير مهم. وهلأ وصلنا لآخر جزء من البودكاست، وهو أحلى جزء. هو الأشياء الجديدة أو الأشياء الغريبة عن الذهب يلي أنتو يمكن ما كنتوا تعرفوها من قبل. أول شي، الذهب
بالإسلام دهب حرام للرجال، يعني بالإسلام بس المرأة هي يلي فيها تلبس دهب، والرجال ما في يلبس دهب، أو إنه حرام يلبس دهب. يعني هيدا الشي بالإسلام مش مقبول أو مش منيح، يعني حرام، نحن بنقول حرام. فليش؟ لأنه بالإسلام يعني كانوا يقولوا إنه الذهب هو بس للمرأة، لأنه الذهب هو زينة، يعني الذهب هو زينة بزين المرأة، فإنه زينة للمرأة مش للرجال. يعني الرجال ما لازم يلبس زينة أو ما لازم هو يزين حاله. هذه هي الفكرة. فعشان هيك لما الرجال بده يتجوز أو لما الرجال بده يخطب بيشتري المحبس دهب للمرأة، وهو بيشتري لإله محبس فضة. محبس فضة نحن هيك عادة عند الإسلام. هلأ أكيد عند المسيحية ما في مشكلة، بالنسبة لإلهم الذهب مش حرام، هن بيشتروا محبسين دهب، واحد للمرأة وواحد للرجال، والاثنين بيكونوا دهب، ما في مشكلة. بس عند الإسلام دايما الرجال بيلبس محبس فضة مش دهب. شو كمان الشي الغريب أو إنه الشي الجديد، إنه شو هو أكتر بلد عنده دهب، عنده مخزون دهب؟ يعني شو هو أكتر بلد عنده هو دهب بالأرض أو تحت الأرض؟ أكتر بلد عنده مخزون دهب هو أستراليا. وأكيد أنا ما كنت عارفة هيدا الشي، أو إنه ما بعرف إذا هيدا الشي مهم أو لا، بس إنه هيدي فكرة. وأين تكتشف الإنسان الذهب؟ أين تكتشف الإنسان الذهب؟ بيقولوا من كتير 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 زمان، من 40,000 سنة اكتشف الإنسان الذهب. يعني هو هيدا الذهب هو من أول المعادن يلي اكتشفها الإنسان. شو كمان هلأ بلبنان في كتير ناس شو بيعملوا؟ إذا عندن دهب من زمان أو عندن دهب يمكن موديله مش كتير حلو أو الموديل قديم، شو بيعملوا؟ بيروحوا على المحل وبيبدلوا هيدا الذهب بذهب جديد. يعني ببدلوا هيدا الموديل بموديل تاني. فيمكن كمان انه يمكن بحبوا انه الناس تفكر انه هن عم بيشتروا ذهب جديد، بس هن ما عم يشتروا او هن ما عم يدفعوا مصاري، هن بس عم ببدلوا، بيعطوا المحل مثلا القطعة القديمة وبياخدوا بدالها قطعة جديدة تقريبا يعني بنفس القيمة. وبهذه الطريقة يعني بيكونوا هن إنه عم يلبسوا شي جديد بدون ما يدفعوا مصاري. يعني حلوة هيدي الفكرة، مش غلط، كتير حلوة، وفي كتير ناس بيعملوا هيك. شو كمان؟ ومثل ما قلت لكم قبل شوي إنه هلأ بلبنان في عنا هيدي الموضة، موضة غريبة إنه هلأ في كتير ناس بتحب تلبس ليرة دهب. يعني ليرة دهب هي 8 جرام، 8 جرام دهب. يعني هلأ ال8 جرام دهب هيدي الليرة تقريبا سعرها أكتر من 800 دولار، أكتر من 800 دولار بس الليرة لحالها، يعني بدون الإسوارة. فإذا أنا بدي ألبس ليرة مع الإسوارة أو مع بلاك أو مع سنسال، يعني بصير سعرها أكتر بكتير، يعني ما بعرف شي، ما بعرف أكتر من 1000 دولار. فأنه ليش يعني؟ ما بعرف، أنا هيدي الموضة ما فهمتها كتير وما حبيتها وما عملتها، يعني ما بفكر أبدا إنه أعملها. مع إنه في كتير هلأ صبايا عم بيلبسوا ليرة دهب أو بيلبسوا مثلا نص ليرة دهب أو بيشتروا ربع ليرة دهب، وإنه لأنه أصغر وبيعملوها حلق أو خاتم وبيلبسوها، إنه هيدي موضة هلأ. فأنا كمان مش بس هيك، يعني أنا بعرف ناس أو إنه عندي رفيقتي وهي بتلبس مش بس ليرة وحدة، يعني ممكن تلبس 3 ليرات بإيدها. يعني تخيلوا، يمكن هي تلبس بإيدها ذهب بقيمة شي 3000 دولار أو أكتر. فأنه ما بعرف ليش هون. أنا بالنسبة لإلي يعني واضحة واضحة إنه هيدا الشخص عم يعمل هيك كرمال يفرجي غيره انه هو معه مصاري وانه هو عنده ذهب. لانه يعني اذا انا بشوف هالقد ذهب يعني على ايد
على ايدي او على ايد اي شخص، او 3 ليرات ذهب، انه مش كتير حلوين يعني. ما بعرف شو هيدي الموضة او شو هيدا الموديل، بس انه هلأ هيك عم يعملوا، في كتير ناس هيك عم تعمل. ولأنه هيدا الشي دارج يعني او موضة حلوة، في كتير محلات هلأ بالسوق عم بيبيعوا مثل هيدا الليرة، بس مش حقيقية. مش حقيقية يعني. الليرة الحقيقية حقها $800، وهيدي الليرة حقها يمكن $10 أو أقل حتى. وفي كتير ناس يعني، والغريب بالموضوع إنه في كتير ناس تشتريهم وبتلبسهم، وهن يعني ببينوا إنه هن مش حقيقيين، مش ليرة حقيقية. وهون كمان يعني كمان غريبة أكتر، أو إنه القصة بالنسبة لإلي إنه كمان يعني ما بعرف، عن جد غريبة إنه أوكي على القليل الليرة الذهب إنه انه في فكرة انه نحنا اشترينا ليرة ذهب، لانه الذهب بحافظ على قيمته، الذهب قيمته بتزيد مع الوقت، وانه نحنا بدنا نفرجي الناس انه نحنا معنا مصاري. طب والليرة التانية يعني الليرة المش حقيقية، طب ليش بدنا نلبسها؟ عن جد ما بعرف، بس انه هيك هلا هيدي الموضة. واخر شي فكرة غريبة عن الذهب، انه يمكن بتعرفوا انه بدبي، ما بعرف وين، بأي مطعم او بأي محل عندهم حلو وبيكون عليه من فوق دهب، يعني دهب حقيقي، بس اكيد بيكون دهب كتير كتير رفيع. وبيستعملوا هيدا الدهب انه ليزينوا الحلو ومثل زينة. فكمان يعني ما بعرف شو الفكرة عن جد، انه وبيكون حقها هيدا الحق الحلو، يعني سعر هيدا الحلو كتير غالي اكيد، يعني بالنهاية في عليه ذهب. بس انه ليش بدنا ناكل هيدا الشي يعني؟ حتى لو نحنا بنقدر ناكل ذهب، ليش؟ عن جد ما بعرف. ما بعرف يعني ما بعرف انا ليه ممكن اي شخص يدفع مصاري ما بعرف قديش كتير كرمال ياكل حلو مع ذهب. ما بعرف شو الفكرة عن جد، أبدا أبدا ما بفهم شو الفكرة. بس بالنسبة لإلي هيدا شي كتير غريب. يمكن بعد شي ما بعرف 20 سنة، إذا صرت مليونيرة صار معي كتير مصاري، يمكن أجرب هيدا الشي. فما بعرف، بس هلأ أنا ما بقدر أفهم هيدا الشي أبدا. وكمان في كتير ناس شو بيقولوا عن الذهب، بيقولوا الذهب زينة وخزينة. زينة لأنه يعني هو زينة نحنا بنلبسه لنزين حالنا فيه، وخزينة كمان لأنه هو مثل مصاري، وهو نحنا بنقدر نستعمله بأي وقت، وبنقدر يعني بيعطينا مصاري بأي وقت، هلأ بعد 10 سنين بعد 20 سنة. فهو مثل زينة وخزينة. فحلو هيدا المثل ومزبوط. فايه هيدا كان كل شي عن الذهب. ان شاء الله تكونوا حبيتوا الموضوع، وان شاء الله تكونوا تعلمتوا كلمات جديدة. وبحب ذكركن اذا بتحبوا تاخدوا النص تبع البودكاست، فيكن تروحوا على باتريون تشتركوا. وبدي اقول ميرسي لكل الاشخاص اللي عم بيدعموني على باتريون، ولألكن لانه عم تسمعوني. ما تنسوا تكتبولي تعليقاتكن وتخبروني إذا عندكن شي سؤال، تعطوني رأيكن بكل شي. وأنا بشوفكن بفيديو جديد. مع السلامة.